السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله ليكتور ديكسيون الوحدة الأولى الأسابيع 3 4 5. يعني هاد الليكتور ديكسيون غادي نديروها خلال 3 ديال الأسابيع، الثالث والرابع والخامس. اون افون لا 5 اني، إلى الأمام المستوى الخامس. اوبجيكتيف، الهدف ديال هاد الدرس هذا ايدونتيفيي لا ستركتور دان بويم، نتعرفوا التصميم والشكل ديال قصيدة شعرية. ليكتور ديكسيون، كاس كان بويم، ماذا نعني بقصيدة شعرية أو ما هي قصيدة شعرية. إذن سنقرأ القصيدة الشعرية أو سنقرأ هذا البويم. هذا العنوان ديالو جي فو لو منويزي، أنا شفت النجار. جي فو لو منويزي، أنا شفت النجار. تيغي بارتي دو بوا، يعني كيقطع واحد الطرف من الخشب أو كيستعمل الخشب. J'ai vu le menuisier، أنا شفت النجار. comparer plusieurs planches، كيقارن ما بين عدة ألواح خشبية. J'ai vu le menuisier caresser la plus belle. caresser يعني أنه بحال كيمسد عليها، بحال كيدير لها هكذايا، كيمسد على هذيك اللي زوينة فيهم ديك الألواح الخشبية، كيدير لها هكذايا. caresser la plus belle. J'ai vu le menuisier approcher le rabot. J'ai vu le menuisier، يعني شفت النجار. approcher le rabot، كيقرب ديك الآلة اللي كيبرد بها ولا اللي كيقد بها داك القطع ديال الخشب. J'ai vu le menuisier donner la juste forme، يعني شفت النجار كيعطي الشكل المناسب أو الشكل الصحيح. donner la juste forme. Tu chantais menuisier، انت كتغني نجار. en assemblant l'armoire، وانت كتجمع الماريو. je garde ton image، يعني كنحتفظ بالصورة ديالك. avec l'odeur du bois، مع الرائحة ديال الخشب. يعني شنو كنعني بهذه؟ فوق ما بحال كنقولوا فوق ما شفتك كنتفكر ديك الرائحة ديال الخشب. moi j'assemble des mots، يعني كيقول له en assemblant l'armoire، انت كتجمع الماريو وانا كنجمع دي مو. moi j'assemble des mots، يعني ان هذا اللي كيهضر فهو شاعر، يعني كيجمع كلمات. moi j'assemble des mots، انا كنجمع كلمات. et c'est un peu pareil، وتقريبا راه نفس الشيء، يعني بحال كيبغي يقول له انت كتجمع ماريو وانا كنجمع كلمات، تقريبا نفس الشيء. اذا غادي نوليو نديرو قراءة اخرى. J'ai vu le menuisier. J'ai vu le menuisier tirer parti du bois. J'ai vu le menuisier comparer plusieurs planches. J'ai vu le menuisier caresser la plus belle. J'ai vu le menuisier approcher le rabot. J'ai vu le menuisier donner la juste forme. Tu chantais menuisier en assemblant l'armoire. Je garde ton image avec l'odeur du bois. Moi, j'assemble des mots et c'est un peu pareil. et c'est un peu pareil. نعاودو نديرو عاوتاني واحد القراءة شوية تكون مزروبة شوية. j'ai vu le menuisier. j'ai vu le menuisier tirer parti du bois. j'ai vu le menuisier comparer plusieurs planches. j'ai vu le menuisier caresser la plus belle. j'ai vu le menuisier approcher le rabot. J'ai vu le menuisier donner la juste forme. Tu chantais menuisier en assemblant l'armoire. Je garde ton image avec l'odeur du bois. Moi, j'assemble des mots et c'est un peu pareil. اللي كتب هاد القصيدة هادي أوجين غيوفيك تير أ بونور، يعني مخوذة من تير أ بونور، يعني واحد المؤلف ديال أرض السعادة. جيكسبلوات، دابا غادي نجاوبو على الأسئلة. جيكسبلوات.
La première question, observe la forme de ce texte. يعني لاحظ الشكل ديال هاد النص هذا. غادي نلاحظوا الشكل ديال النص. De quel genre de texte s'agit-il؟ إن نوع من النصوص كيتعلق الأمر. À quoi le reconnais-tu؟ يعني باش عرفتيه. إذن إلا لاحظنا هاد النص هذا فهو عبارة عن قصيدة شعرية. باش عرفناها بأن فيها أبيات شعرية. كل مرة كنرجعوا للسطر في الأول عندي لا ماجيسكول. إذن هادشي هذا هو اللي غادي نقولوه في هادشي اللي غادي نكتبو. دونك il s'agit d'un poème. يعني هذا كيتسمى un poème قصيدة شعرية. on le reconnaît باش عرفناه on le reconnaît à sa forme عرفناه بالشكل ديالو. en vers à sa forme en vers يعني فيه أبيات شعرية. هذا بيت شعري فيه أبيات شعرية. on revient chaque fois à la ligne كنرجعوا كل مرة للسطر. toutes les lignes commencent par des majuscules. يعني كل سطر كيتبتدئ بماجيسكول يعني بحرف كبير. هنايا جي كبيرة تي كبيرة جي كبيرة سي كبيرة جي كبيرة يعني كلهم ce sont des majuscules. Toutes les lignes commencent par des majuscules. Il y a des phrases et des sons qui se répètent. يعني كاينين جمل واصوات اللي كتكرر او اللي كتعاود بحال جي في لو منويزي كنلقاوه هنايا عاوتاني جي في لو منويزي جي في لو منويزي جي في لو منويزي جي في لو منويزي اي اكسيتيرا. اذا كنلقاوها متكرره بزاف ديال المره واصوات اللي هي كتكرر بزاف ديال المره. اذا هادشي باش كنعرف ان بويم كنلقى فيه الشكل ديالو عباره عن ابيات شعريه. اون ريفيان شاك فوا على لين كنرجعوا للسطر كل مره. يعني هذا باش كنبقاو نعرفوا ان بويم. toutes les lignes commencent par des majuscules. يعني كلهم السطور كيبداو بماجيسكول. commence par des majuscules. il y a des phrases et des sons qui se répètent وكيكونوا عندي جمل واصوات اللي هي تتكرر. اذا هذا باش كنعرفوا ان بويم. ندوزو دابا la deuxième question. comment appelle-t-on celui qui écrit un poème؟ شنو كنسميوه هذاك الشخص اللي كيكتب قصيدة شعرية؟ يعني كنسميوه un poète شاعر. كنسميوه un poète. c'est un poète هو شاعر. La question numéro 3. Choisis la bonne réponse parmi les propositions suivantes. يعني هنايا قالك اختار الجواب الصحيح من بين الاقتراحات les propositions suivantes التالية. dans un poème يعني في قصيدة في واحد القصيدة الشعرية le poète يعني الشاعر شنو كيدير؟ A donne des informations précises واش كيعطي معلومات محددة. B dit ce qu'il ressent en jouant avec les mots يعني كيقول داكشي اللي كيحس به باللعب بالكلمات. اللعب بالكلمات يعني انه كيعاود جمل كيدير القافيه كيكونوا اصوات متكرره. هذاك هو اللعب بالكلمات. سي donne des indications pour utiliser un objet اولا كيعطي تعليمات باش نستعملو مثلا شي شيء معين. مثلا باش نركبوا واحد اللعبه دوك الكتب ديال التعليمات اللي كنلقاوها مع التلفاز. يعني فاش كنشريو شي تلفاز ولا كنشريو شي مثلا شي ثلاجه ولا كنشريو شي حاجه كنلقاو واحد الكتيب صغيور هذاك كيعطينا دي زانديكاسيون. هذوك هما التعليمات باش نستعملوا شي شيء معين. اذا بطبيعه الحال هنايا لو بويت دي سو كيل ريسون en jouant avec les mots. يعني كيقول داكشي اللي كيحس به يعني ولا كيلعب بالكلمات en jouant avec les mots يعني كيلعب بالكلمات. اذا غادي ندوروا على هذا الجواب هذا دي ce qu'il ressent en jouant avec les mots. Nous d'abord la question numéro 4. De combien de vers est constitué ce poème؟ يعني هاد القصيدة الشعرية شحال فيها من بيت شعري. شحال من بيت شعري منين مكونة هاد القصيدة الشعرية؟ إذا غادي نحسبوهم هنايا لا فيغ اللي عندنا هنايا. لا فيغ هما الأبيات الشعرية هما هاد لا فيغ هادو غادي نحسبوهم 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
إذن عندي 16 ديال الأبيات الشعرية 16 vers. إذن ممكن نكتبو لو بويم est constitué de 16 vers. فيه 16 ديال الأبيات الشعرية. Le poème est constitué de 16 vers. Nous la question numéro 5. De combien de strophes est constitué ce poème؟ شفنا لي vers دابا غادي نشوفو لي ستروف. لي ستروف هما الفقرات الشعرية. De combien de strophes est constitué ce poème؟ غادي نجيو لهنايا ونحسبوهم. لي ستروف هما كما قلنا الفقرات الشعرية. إذا عندي هنايا يعني هادي هادي اون ستروف، هادي فقرة شعرية، وهنايا ستروف وهنايا ستروف، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا كنلاحظوا بأن عندي 8 ديال لي ستروف، يعني 8 ديال الفقرات الشعرية. وممكن نكتبوا Ce poème est constitué de 8 strophes. إذا هاد القصيدة الشعرية مكونة من 8 ديال لي ستروف، من 8 ديال الفقرات الشعرية. Ce poème est constitué de 8 strophes. إذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحة ديالنا رقم 13. إلى حصة مقبلة إن شاء الله. مع السلامة.